أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم لا يحزنهم الفزع الأكبر لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. दोनों कारी साहब के शागिर्द हैं। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। لا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن
माशाल्लाह لا يسمعون حسيسها لا يسمعون حسيسها माशाल्लाह لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة ماذا يومكم هذا يومكم الذي كنتم توعدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا
يوم نطوي السماء كطي السجل يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا وعدا علينا وعدا علينا يوم نطوي ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
माशाल्लाह إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. माशाल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम والليل إذا سجى الله ولا
سبحان الله ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا ألم يجدك يتيما ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم
شاء الله. سبحان الله. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم